يا جماعة on continue avec أطول séquence متاع chaîne minuscule وأطول séquence متاع chaîne majuscule نخمو فيها مع بعضنا اللي هي الفونكسيون اللي حطيتها séquence min et séquence des caractères majuscules. donc les deux fonctions هذوكم باش نجي نخدمهم هوني ومن بعد باش نخمم في الكونتينيو متاعهم كيفاش لازم يكون بالضبط. donc الفونكسيون بالنسبة لي أنا اسمها séquence min اللي تاخو une chaîne de caractères وترجعلي entier et begin and point virgule. باهي alors comment faire ناخو brouillon ونحاول نشوف كيفاه باش نعمل بالضبط. ناخو un exemple A B C par exemple point d'interrogation point d'exclamation grand A grand B x x x x x et x مثلا هذايا الشين متاعي مينوسكول اللي انا حاجتي بها et point d'exclamation مرة اخرى مثال et grand A grand B grand C. باهي باش نخدم توا على المينوسكول واللي باش نخدمو على المينوسكول باش نخدمو زادا على الماجوسكول باغ لو ميم برانسيب خاطر الوغ اطول شين عندي هي هذه. دونك كيفاش عرفت انا الفكرة شنو الفكرة انو نباركوري الشين متاعي كاملة من A حتى كش لللونغور متاع الشين متاعي مهما كان longueur de chaîne et à chaque fois نلقى caractère minuscule c'est-à-dire chaîne de i dans petit a petit z باش نحسب باش يكون عندي كونتور يحسب 1 2 3 هكاكا. دونك في الحالة هذه نتحصل على 3 من بعد سي يعرضني اي كاركتير اخر كاركتير سبيسيال والا شيفر والا كاركتير ماجوسكول لازم زوز حاجات يصيروا في الحالة هذه. مثلا زوز حاجات لازم يصيروا. الحاجة الأولى هي variable max يكون initialisé à 0 من الأول ونشوفوا كانوا inférieur للكونتور هذايا متاع اللي يحسب لي اللي قاعد يحسب لي في النمبر دي كاركتير minuscule MBRC. كان نفس البرانسيب متاع recherche majuscule في تابلو recherche d'un nombre maximal في تابلو ولا recherche d'un nombre minimal في تابلو même principe. donc كان الماكس متاعي اللي هو يمثل لي السيكونس قداش فيها ماكس معناتها. donc اذا كان الماكس متاعي فيه صفر والنمبر دو كاركتير في الحالة متاعي فيه 3 alors max inférieur à MBRC donc max ما يتحركش يقعد فيه donc كان بلوتو كان الماكس متاعي اقل من نمبر دو كاركتير donc الماكس باش ياخذ هكا لم بيغسي هذيك معناتها في الحالة متاعنا احنا في الاكزامبل ماكس ما عادش فيه صفر باش يولي فيه 3. في لا بروشين حاجة أخرى قلنا زوج حاجات لازم يصيروا وقت الماكس أقل من ام بي سي والام بي سي بما أني أنا باش نرجع نحسب من الأول وجديد أزيرو من البلاصة هذايا دونك لازم الام بي سي يرجع أزيرو. دوكو نمشي دونك 1 2 3 4 5 6 7 و 8 وقت اللي يبدا الكونتور في الويت في البلاصة هذايا باش نبدا نحسب في الام بي سي هذايا مرة أخرى سي 1 2 3 4 5 6 دونك هذا 6 بالنسبة لي أنا. اي سي نوصل الكاركتير هذايا نمشي نقف ونمشي للحكاية هذه مرة أخرى نفس الكونديسيون اسكو ماكس اللي فيه 3 المرة هذه كيف ما قلنا فيه 3 اسكو انفيريور للنمبر دو كاركتير اللي هو فيه 6 المرة هذايا. دونك اسكو انفيريور 3 بارابور ا 6 وي دونك الماكس باش ياخذ هاك الام بي ار سي دونك باش يولي فيه 6 والنومبر دي كاركتير مينوسكول باش يرجع فيه صفر دو نوفو ويواصل هوني. دونك عندي ا بي غران سي هذايا دونك اوتوماتيكمون مش باش يلقى حتى واحده باش يخرج لي بالماكس اللي انا ديجا حاجتي به. دونك هذايا لي دي اون غرو كيفاش وباش نحاول توا نابليكيها كيف ما فسرت لكم. دونك باش نجي هوني باش نقول له فور اي كومونس ا بارتير دو 1 tout longue de chaîne d'où احنا قلنا عندي deux variables le nombre des caractères minimal qui est égal à 0 minuscule ولا شنو et max qui est initialisé à 0. donc يكفي باش ناخذ نفس البرانسيب هذا بالضبط كيف ما هو if عندي if
الشين دو اي ان بتيت ا بتي زد باش يكون عندي ان كونتور يقدم ب1. sinon donc كان le max est inférieur à le nombre de caractères minuscules. قلنا باش يصيروا زوج حاجات donc لازم begin و end point virgule. La première c'est max ياخو le mbr c'est min et le mbr c'est min le nombre de caractères minuscules باش يرجع à 0. donc هذا البرانسيب بالضبط. وقت اللي نخرج من الفور ما نستحقش donc begin و end على خاطر بلوك واحد بركة. وقت اللي نخرج من فور نخرج بالماكس اللي هو أطول سيكونس مينيمال عندي. donc séquence أطول سيكونس متاع دي كاركتير مينيسكول بلوتو. donc désolé sinon غلط برشا. حاس روحي أصلا عندي سخانة وقريب أعمل فيها شوي. donc séquence minuscule reçoit الماكس فوالا نورمالمون هكايا. وهذا هي بيدها باش نعاودها كوبي كولي sauf que اللونغور باش يكون sauf que l'intervalle باش يكون grand A grand Z avec السيكونس اسمها maj et le nombre de caractères في بلاصة minuscule يولي majuscule اللي هو هذا. donc نبدلوه majuscule هوني كيف الاخرى نجم نخليها ماكس مش مشكل جوست اسامي لي فاريابل. اما البرانسيب يقعد هو بيدو séquence maj reçoit max bien كاو séquence min séquence maj c'est bon. البينالتي نورمالمون تكالكلت والسكور نورمالمون تحسب. بالنسبة نورمالمون سي كل شي سافا نورمالمون السكور متاعنا يتحسب. في الكا هذايا في الكا متاع الشين هذي لازم يعطيني لي ميم شيفر اللي تحصلت عليهم ولا لي ميم نومبر اللي تحصلت عليهم متاع السكور ومتاع الفورس. بون الفورس مازال متاع الاكزامبل هذايا بيدو اللي ديجا احنا شفناه به. نحب نتاكد اللي كل شيء سافا ما عندي حتى بروبليم. بي اون فا فوار حاسيلو سي فما مشكله تا نشلقو بها. بالنسبه للكالكول فورس بيسكو انا مازلت ما خدمتوش دونك هاو باش نخليه هكايا. دونك هذا الكل باش نخليه على جنب بالساعه توا. باهي شنو باش نعمل انا حاجتي كان بالكالكول نتاع السكور كهو. دونك باش نسكر البارتي هذه باش نسكرها سو فورم دو كومونتير مانيش باش نكتب في الفيشي الا ما نتاكد الامور الكل واضحه. حاجتي بالكالكول نتاع السكور هذه باش ناخذها باش نحطها هوني وباش نكتب له تو سامبلومون رايت سكور ايغال ا كالكول سكور ونعمل ابيل الفونكسيون تاعي. يعني مانيش نعبي لونجسترومون مانيش نكتب في الفيشي مانيش نعمل حتى شيء الا ما نثبت اللي كالكول سكور نتاعي هذه قاعده تخدم بالكدا. alors باش نسجلو الخدمه نتاعنا. حقيقة راني حطيت في باك 2020 quand même. donc تحت السي تحت باك 2020 هوني باش نخلي الخدمه نتاعي سي اكزرسيس باك. اوكي انغوجستري باهي اون كومبيل. نبداو نصلحو في الغلط نتاعنا سي فما غلط. donc عندي MBRC min et max et i هذوما دي زونتيي وهذه هي بيدها باش نمشي نعاودها هوني sauf que MBRC majuscule et MBRC minuscule. I le compteur I la chaîne de type chaîne de caractères c'est bon. donc توا سي امورنا الكل سافا نورمالمون. حسب الاكزرسيس نتاعنا حسب ليكزامبل نورمالمون يعطيني سكور فينال est égal à 123. donc يمشي بالشين هذه كي نعطيه الشين هذه يمشي يبعثها للفونكسيون. الفونكسيون تمشي تخدم لها
الخدمة متاعها كامل متاع لو نومبر دو كاركتير ماجوسكول نومبر دو كاركتير مينوسكول، يمشي يحسب البونيوس، يمشي يحسب البيناليتي بالسيكونس مينوسكول والسيكونس ماجوسكول، ويعطيني في الاخر بالكل سكور فينال كي تيغال ا 123 في الاخر بالكل سكور فينال. on exécute score 123 donc c'est bon. الخدمة متاعنا مشات à 100% ça va، وعطاني 123 اللي انا ديجا حاجتي بها. بيان شوف الوقت به مازال عنا شوية وقت. انا توش مازال عندي il suffit تو باش نحضر حكاية الكالكول دو فورس. دونك الكالكول دو فورس سهلة ديجا ما فيها حد شي. alors c'est la fonction calcul force de E point score اللي أنا نجم نسميها مثلا S par exemple c'est un entier، وترجعلي chaîne de caractères fort ولا très fort ولا اللي هو. donc بيجيني un de point virgule. اش باش نعمل؟ دونك كله ديبون السكور قد بالضبط اللي أنا قاعد نعدي فيه اون بارامتر هوني لو او بوان سكور بعد ما عبيته من كالكول سكور. يعني كالكول سكور قلنا ترجع 123 باش تمشي تتحط في الانريجسترومون في الشون سكور، ونمشي من بعد انا باش نحسب الفورس ولا باش نطلع الفورس نمشي نعدي هكا السكور 123 هذاك باش في الاخر بالكل نجم نخدم بالكيز اوف كيز اس اللي هو السكور اوف. دونك كان من 1 حتىكش ل 19 على خاطر هو قال لي 20 هكا ولا. alors وين هذيك voilà si le score est inférieur à 20 donc أنا كان من 1 inférieur strictement à 20 donc كان من 1 ل 19 الفورس باش يكون très faible voilà. والفورس هذيك عبارة على chaîne de caractères. donc كان سكور inférieur strictement à 40 معناتها من 20 حتىكش ل 39 الفورس متاعي باش يكون فابل. باش نمشي بالبرانسيب نفس البرانسيب هذاك سيتادير من 40 حتىكش ل 59 الفورس موين. من 40 من 60 حتىكش لل قداش هكاكا inférieur strictement à 80 donc voilà حتىكش ل 79 الفورس فور. et من 80 وانتي ماشي معناتها else tout simplement الفورس متاعي يكون très fort. et bien sûr الكيز ما تنساش لازمها توفى بان دو بوان فيرغول وما تبداش بالبيجين هكاك الخدمة متاعها. في الاخر بالكل كالكول فورس باش ياخذ الفاريابل اللي فيه الريزولتا فينال متاعي اللي هو فورس 4 مينوت. نحاولوا باش نكملوا بهم الحكاية هذيا. دونك توا il suffit باش نعمل ابل الكالكول. نحب نشوف توا كالكول فورس. دونك ها باش نعمل ابل الكالكول فورس اللي تاخو اون بارامتر السكور. دونك نجم نعمل هكايا tout simplement on compile et on exécute. normalement توا عاد ما عادش يعطيني سكور، يعطيني ديريكت الديسيزيون حسب l'exemple متاعنا مادامي 123 automatiquement راو alors le mot de passe est considéré comme très fort. donc الديسيزيون ولا الفورس نتاعها سي تري فور. هذاك علاش احنا قلنا هذا يعدي 123 دونك نعدي 123 للكالكول فورس نتاعي لازم يجي يتستي الانترفال يلقاها تري فور يرجعلي تري فور. دونك باش نكتب فورس ايغال بالنسبه للاكزامبل هذايا بيان سور باش نتاكد اللي اموري واضحه. اي فوالا هاكا الفورس نتاعي ديجا تري فور. دونك امورنا الكل سافا 3 مينوت عندي نحب نكمل فيهم جوست هذه. مالا توا ما عادش نستحق مالا الشين دو كاركتير هذه بعد ما ضمنت لي الخدمه نتاعي 100% امورها واضحه. ما عادش نستحق الشين هذايا، ما عادش نستحق هذا. الوغ شنو باش نعمل؟ باش نحل الفيشي نتاعي الاف تي ذيك الفيشي تكست نتاعي اون مود ليكتور، وباش نباركوري الفيشي نتاعي من اولها لاخرها. دونك نوت اند اوف فايل. alors
دونك نوت اند فايل، هذه بارونتيز هذا بارونتيز وهذاك بارونتيز الكبير. جاسبيغ منكونش غلط. begin اي اند بوان فيرغول اي نحل الخدمة هذه. تولي باش نعمل عادة في كل مرة باش نقرأ من الفيشي متاعي تكست ونحط في CH ومن بعد نحط في الشين دو كاركتير، يعني باش نقرأ الليني الأولى الليني الثالثة الليني الثالثة وأنا ماشي. دونك وفي كل مرة نعبي لونجسترومون متاعي بالبرانسيب اللي حكينا عليه، ومن بعد اشاك فوا نكتب لونجسترومون متاعي اللي تحصلت عليه اللي فيه الباسورد والسكور والفورس نكتبه في وسط الفيشي متاعي اف، ومن بعد في الاخر تنشوفوا اسكو الفيشي متاعي اف تعبيت بالطريقة الصحيحة ولا لا، تنعملوا لها الافيشاج التيست ان شاء الله بعد البوست. استنوني. سلام.